الله العظيم، دقيقة 120 ضربه جزاء كيما هذيك ديال المغرب، ودرتوا الحلاله وانسحبتوا. اش ما انسحبتوش اليوم؟ واخا مشيتوا قعدتوا بقيتوا تبكيو تما في ال gazon، بغيتوا تاكلوا ال gazon هذيك البلاصه. الفضيحة ديالكم، الشوهه ديالكم عالميه. تعلمتوا دساره، خاصنا يا اما نربحوا يا اما نبكيو. ها انتم طالعين بونيس، طلعكم غير انفانتينو بونيس، دار لكم واحد البونيس ديال ال troisième، طلعتوا بغيتوا زعما تجهلوا زعما. واي هاي ها باب جاي قال لهم باغي ندي la finale. باب جاي مية والله انتم واش بلجيكا غير واحد شوية تحركت 10 minutes لعبت معكم وشوية ديال الوقت الاشواط اضافية خرجتكم. ها بلجيكا ما دارتش معكم شي حاجة كبيره، لانهم فريق ضعيف، انتم ضعفاء، انتم ما عندكمش هذيك. انتم في ساعة حسيتوا براسكم شي حاجة وانتم هما القويين في افريقيا، وانتم راكم غير ضعاف. شفت هاد الافارقة التسعة اللي طلعوا لل deuxième tour في كاس العالم، هادو ثمانية يروحوا، تبقى المغرب بوحدها. واي هذه لانه هادو عندهم هذاك الشيء l'ADN. نتوما بثمانية تروحوا. شفنا قبيلة الكونغو سابقا العرس طرق قلعي، شفنا نتوما اليوم سابقين العرس بجوج اي قلعوا. كاع اللي يسبق العرس يقلع. راه جاي المصريين مع استراليا يقلعوا، حنا عاود مع سويسرا يقلعوا، لانه حنا سبقنا حنا التقليعه normalement نهار الجمعه، ولكن سبقنا واحد الفيديو مفبرك وبال AI وكذا منا، والصورة اللي دايرين هذاك الولد هذاك من الفيديو ديال 2022 ديال كاس العالم ديال قطر، باش تعرف حتى التفبريك ما يعرفوش يفبركوا الكذوب، ما يعرفوش يكذبوه. يعني كيفاش نتايا في هوستن في امريكا، الجرائد الامريكية ما عندهاش الخبر، يعني الا هما خرجوا واحد الكذبة وراه يدوروها على المؤثرين. انا نتمنى من المغاربة ما يتفاعلوش معها، ونتمنى من المغاربة ما يمشوش في الاتجاه ديالهم يفضحوهم ويقولوا هذه AI وهذه في قطر وهذه، ويخليوهم، لانه هذا الكذوب ديالهم الا موراه شي حاجه، موراه شي حاجه، الله اعلم واش هي، غادي نكتشفوها ان شاء الله مع الايام. mais باش يغطيو على الفضيحة ديال راه جاينا ديال سويسرا. المهم روينه مع روينه، خليني مع ساليغان. ساليغان مالكم؟ مالكم ما انسحبتوش؟ عودوا الى السنغال، لا نريد شيئا. باب مياو bye bye يا باب مياو bye bye. ها كاس العالم ديال الناس اللي عندهم niveau. انت كنت تلعب في واحد في المستنقعات وتجمع واحد اللعابه وتقول لهم الا ما ربحناش خصنا ننسحبوا، خصنا نديروا les bêtises. مشيتوا للمغرب، بلاد الشرفاء، بلاد اللي كرمتكم، بلاد اللي عطاتكم احسن فندق، بلاد اللي طلات فيكم، بلاد اللي ركبتكم في ال TGV اللي ما عندكمش TGV، عندك غير العجاج والغبار، بلاد اللي ركبتك في دارتك في ملاعب احسن ملاعب في العالم، اللي ما عندكش ملعب واحد، عندك ملعب واحد في حياتك كامله، عندك ملعب واحد وهذاك ملعب ما صالح يعني. وركب ها انت الحمد لله مشيت ربحت العراق اللي فريق ضعيف جدا. جيت اليوم عند بلجيكا، بلجيكا لعبت معاك نص ساعه، والله القسم لعبت معاك نص ساعة و10 minutes في الشوط الاول، 10 minutes في الشوط الاول جابوا لك التعادل، زادوا معاك نص ساعة الزاوجه هذيك دقوق، حطوك في الزاوية وجابوا لك الربح، لانه انت ما عندكمش، نتوما مستنقع، نتوما ماشي ديال كرة قدم، نتوما غير لاعبين حدا حنا وداخلين صباط وحنا وساديو ماني وهذيك ومنا. اما من بني على باطل فهو باطل، من بني على باطل فهو باطل. ما تكذبوش على الشعب، ما تكذبوش على شعبكم. انتوما تسرقوا الالقاب، بغيتو تسرقوا لقب بصحة والحق ولا المولاه، وها انتوما تفضحتوا، مشيتوا للمستوى العالي تفضحتوا. قبيلة باغي ياكل ال gazon انسحب، انسحب اخرج، ولا ما عندكش الكبده تما، ما عندكمش الكبده تقدروا تنسحبوا في هذيك البلد، تخافوا من الميريكان ولا خايفين انفانتينو يجري عليكم définitif. وجيتوا للمغرب وحركات ومنا واستفزاز وداروا لنا في الاخر. تتبهدلت فتشوك في المطار بهدلوك، الماكلة كنت تجيبوها غير من ال restaurant، ما عندكم والو. اليوم تفضحتوا اليوم مع فريق بلجيكي ضعيف. دي برون هو سبابنا اللي خلاه ضعيف. دي برون من خرج دي برون وخرج هذاك الكحل ايا تسقدت الامور، خرجوا هاد الزوج سبحانك يا عظيم، وزيد هذاك العشرة اللي كان هو معصبني، خرجوا تسقدت الامور لبلجيكا ولات محركة وجاب الله التيسي. وسي حفيظ الدراجي مشي تعلق للسينيغال، حفيظ الدراجي مشى يجري علق للسينيغال زعما صحاب غادي لا دراجي ما تبقى غير هادي صحافة زيكو تعياو ما ديروا تفبركوا في فيديوهات تفبركوا، راه الشعب المغربي والشعب الجزائري ما لقيتهم والو. هذاك الكذوب اللي كذبتوه، جبتوا هذاك الولد مسكين ودرتو كاملين وشفنا نشوف فيكم كاملين، هذاك الشيء غادي كلشي zéro في ال zéro، كلشي خوا في خوا، كلشي بالذكاء الاصطناعي، وما تعرفوش تخدموا حتى بالذكاء الاصطناعي. لو كان تخدموا شي حاجة زينة بالذكاء الاصطناعي نامنكم، بصح نتوما انا نعرفكم كيفاش تخدموا، راكم تغطيو على شي فضيحه. جبتوا هذه القصة هذه فبرتوها البارح، شفناهم في واحد ال live يخدموا فيها، خدمتوها خرجتوها للمؤثرين باش ديروا بها بروباغندا والسلام عليكم. ما هي ما حقيقية ما والو. على من يمكن هذوك الخمسة اللي مشدودين في المغرب، يمكن على شي حاجة اخرى باغيين تغطوها، الله اعلم. الايام هي اللي غتكشف لنا وغادي تكشفوا بهذه الفضيحة هذه، لانه هذه فضيحة باش يمشي معاها اعلامي ويحطها في la page ديال البلاد ولا ديال الشروق وما يشوفش بلا 2022، ما يشوفش ما يقراش بلا 2022 في قطر. هنا الكلاخ. انا على سميتكم صحافة زيكو عرفتكم كلاخ كلاخ من ما تقراوش 2022، من نتوما ما شفتوهاش وجايبين تصويره ديال الولد بسروال كحل وهذاك اللي طايح بالشورت ابيض، راه حشومه. قمة الكلاخ، قمة الكلاخ راكو فيها، فهمتوا؟ قمة الكلاخ والانحطاط راكو عايشين فيه. الا وصلتوا لهذا المستوى المنحط، نقسم لكم بالله العلي العظيم الا رانا في صافي، رانا في التاليه. برافو، الناس وصلت لواحد المستوى عالي ثقافي فني رياضي، بنيه تحتيه، ملاعب، كلشي. حنا ولينا نفبركو فيديو باش نلعبوا بروباغندا وداير تصويره موراه وفي الصفحة ديال البلاد والشروق كلشي وفيها 2022. ارواح انت وفهمني، انا ما فهمتش. ارواح انت وفهم هذه القضية هذه. واش بنادم مكلخ لهاد الدرجه؟ واش بنادم ما عندوش ضمير؟ واش بنادم ما يخافش ربي؟ وليتو ما تخافوش ربي، ولاو دامرينكم يا صحافة الزيكو بلا واحد الكذوب، وانتم لو كوني تحرروا من الخبر، ما تحررتوش من الخبر، دامرينكم بالكذوب. ولكن راه كلشي تبخر. هذيك راه بلاد شرفاء، المغرب بلد شرفاء ما يقيسها والو. هذا تشوف كاس العالم ما شاء الله، وليداتهم ان شاء الله باذن الله تلا finale. واخا كاين العقبات، كاين فرنسا غادي mais غادي نفوتوا مع فرنسا، واخا كاين اسبانيا هذه تقول اسبانيا، والايام بيننا، لابد demi-finale مع اسبانيا ماشي مشكل، ويلعبوا la finale ان شاء الله باذن الله مع الارجنتين. ايوا ومن بعد انت واش هاد l'histoire اللي راك دير فيها؟ يعني بغيت توسخ الصورة ديال المشجع المغربي اللي في امريكا، اللي عطاه واحد الحضارة وواحد الثقافة ديالو وخلى الناس يعني عايشه، بتوسخ له الصوره. لا، علاش ما شحال راه كان واحد المشجع ديما داخل الملعب، كان واحد المشجع يشجع كاع الفراقي، كان واحد المؤثر يشجع كاع الفراقي سميتو كذا، ما المهم واحد المؤثر ما سميتو قدير ولا ما نعرف، ما انا غير شفته مرة ولا جوج صافي قلت الله يعاون يعاون. يشجع كاع المنتخبات تما في كاس العالم، علاش ما تداوش عليه؟ Met Revolut hou je je uitgaven gemakkelijk bij. Niets komt tussen jou en de علاش زعما جيتو تفبركوا هذه وتكذبوا؟ يتداو على هذاك اللي ديما داخل بقميص، مرة لبس البرازيل، مرة لبس هولندا، مرة لبس اسكتلندا، هايتي، كاع شجع، ومع ذلك ما كلاتلوش. ما تفبركوش الحوايج، خليكم شوف خليكم في الاخر ديالكم. من تفبرك شي حاجة عرف كي دير تفبركها ولا اسكت. من دير الذكاء الاصطناعي لشي حاجة، يا اما تخدموها بالذكاء الاصطناعي يا اما اسكتوا، ما تكذبوش على عباد الله. راه ما كان الناس ما مكلخاش، الناس راه تعرف. انا غير شفت هذاك الفيديو عرفت كذب في الكذب من الاول للتالي ديالو. وهذاك الكلام اللي كنت تقولوه في الشروق وقال المحامي وقال، اعطيني انا الا جبت لي جريدة امريكية هضرت على هذا الموضوع اقسم لكم بالله نعتزل اليوتيوب. اعطيني جريدة امريكية هضرت على هذا الموضوع نعتزل اليوتيوب. نخرج من اليوتيوب، نخرج ما بقاش نبان لكم في اليوتيوب. mais من نشوفكم تكذبوا هكا نعرف بالله عندها شي حاجة شي خلفية. المهم حبيبتكم السنغال روحت، جنوب افريقيا روحت، الكونغو قلعت، شكون باقي؟ شكون اللي روح كاع؟ روحوا اربعة يا الكوتيفوار مسكينه، كوتيفوار ديالنا والله القسم الا عجبتني في اللعب ديالها، هي الوحيدة ما نكذبش عليكم من الاخر. كوتيفوار برافو عليهم، حتى الكونغو مساكين تقاتلوا ولكن المستوى عالي، يعني ما الانجليز مستوى عالي ما نكذبوش. سالي كان bye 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 bye، bravo. المستوى ديالكم هذا. توصلوا حتى الماء وما تشربوش. طالعين بثلاثة ديال النقاط وباغيين تطلعوا في deuxième tour، cinquième tour. راه حشومه. انتوما normalement هذا البونيس اللي عطاه لكم انفانتينو هذا راه خاص تشكروا انفانتينو، تسلموا على راسو كاع. زدتوا واحد 3 ايام ولا 4 ايام تما في ميريكان، وراه نتوما ما خصكم تزيدوها كاع هاد الايام هذه. خسرتوا الماتش الاول الزوج مع النرويج في الطيارة وقلع. هاد الزيادة اللي زدتوها والله القسم الا غير زيادة وصافي. المهم هادشي اللي كاين. نتمنى من الشعب المغربي يتفهم هذاك الموضوع، ما يدخلش معاه، ما يخليهمش ياثروا عليه في شي حوايج. الهدف ديالنا هو المنتخب والنهائي ديال كاس العالم.